كتير حلو. واو فعلا واو. انتبهت من اللي جالس هناك على الطاولة؟ من بيكون يعني؟ ريتا خان، مقدمة برنامجك المفضل. هذاك أول. الحين ما تابع برنامج. الحلقة اللي راحت قالوا كلام فاضي وما صار عاجبني البرنامج كلش. يقول لك كل الأفلام هذه اللي تشوفونها ما تعدي 10 ثيمات. يعني لا في ابتكار ولا في إبداع ولا شيء. قوالب جاهزة يحطون حكي فاضي ويقول لك الفيلم جاهز. بالله عليك هذا الكلام يدخل عقلك؟ انت ما حتردي عليه يا ريتا في الكلام اللي هو بيقول فيه ده؟ صراحة أنا حاسة إنه هو زعلان لأسباب ما إلها علاقة بالحلقة. أكيد ما شايفها كاملة، لو شافها ما كان بيوصل هيك استنتاج. anyways رح نشوف. في كتابه سيف ذا كات حاول كاتب السيناريو الأمريكي بليك سنايدر أن يتأمل أفلام هوليوود المنتجة عبر السنين ويحلل بناءها الدرامي ليصل إلى نتيجة مثيرة للجدل، وهي أن كل ما عرضته لنا هوليوود كان قصة من 10 قصص أو تيمات. ذكرنا منها في الحلقة الماضية 5: وحش في البيت، الكنز في الرحلة، المصباح السحري، انتصار الأحمق، والبطل الخارق. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن التيمات ال5 الأخرى. العائلة، الطائفة الدينية، الجماعة، كتيبة الجيش، المؤسسة، الشركة. التيمة السادسة تتحدث عن مجموعة من الناس لهم عادات وتقاليد وأسلوب حياة لا يمكن التمرد عليه. في أفلام هذه التيمة تضع ظروف البطلة أمام اختيار صعب، إما أن ينضم إلى الجماعة مهما كان مختلفاً عنهم، أو أن يرفض هذه التقاليد فيدفع ثمن تمرده غالياً. في الجزء الأول من فيلم The Godfather نرى كيف كان مايكل بعيداً من المشاركة في عمليات عائلته الإجرامية، لكن الظروف اضطرته إلى اتخاذ قرار صعب: أن يقتل لكي يحمي عائلته من بطش منافسيها. ماذا لو اختار مايكل ألا يقتل؟ كانت عائلته ستكون تحت وطأة خطر يهدد وجودها. هكذا كان بين خيارين أحلاهما مر، فالبطل في هذه التيمة يعلم أنه سواء اختار جماعته أو تمرد عليها سيدفع ثمناً غالياً. أحياناً ينتصر البطل على الجماعة، وأحياناً تسحقه وتواصل سيرها به أو بدونه. You want this life? Those choices are necessary. But what if this isn't what I want? I mean, what if I don't want to live the way you live? Oh, don't be ridiculous, Andrea. Everybody wants this. And she tells them what she thinks? In her way. اختار مايكل كورليوني أن ينضم لعالم المافيا، لكن أندي اختارت أن ترحل عن عالم ميراندا، عالم الموضة والأزياء بكل قواعده الصارمة والقاسية على النفس. قررت البطلة أن تتمرد وتقول لا رغم كل ما كانت تتمتع به من مميزات يتمناها الكثيرون. الجماعة هنا في فول ميتال جاكيت هي الجيش،
والمخرج ستانلي كيوبريك يظهر لنا في هذا الفيلم ما يتعرض له الأبطال من آلام نفسية كثيرة بمجرد التحاقهم بالجيش، وكيف أثرت القواعد العسكرية الصارمة على المجند بايل فلم يتحمل العبء النفسي وقتل ضابط الصف المسؤول عن تدريبه ثم انتحر. أما المجند جوكر فقد أدى التزامه بالقواعد الصارمة إلى قتل فتاة فيتنامية كانت تعمل كقناص في مشهد يكشف عن كل ما يعانيه من صراع داخلي، ليقول لنا في نهاية الفيلم أنه رغم وجوده في مستنقع قاذورات اسمه الحرب لكنه سعيد لأنه استطاع النجاة حتى وإن كان بجسده فقط. تكمن براعة هذا النوع من الأفلام أنه يورطنا في صراع الفرد مع الجماعة، لنسأل أنفسنا في البداية هل كان محقاً في تمرده؟ ثم نشتاق لانتصاره في النهاية أو نحزن على انكساره، ونفكر فيما ننتمي إليه من جماعات وما إذا كنا قادرين على مواجهة أخطائها أم لا. Joker, we're gonna have to put you up for the Congressional Medal of Ugly. لكن ماذا عن صراع أهم وأخطر؟ صراعنا الداخلي مع أنفسنا حين ننفصل عن شريك حياة، حين يتوفى شخص مقرب، حين نخسر كل شيء بسبب كارثة، حين نعيش مرحلة المراهقة فنكون مرهفي الإحساس تجاه كل الأشخاص والأشياء. فيأتي من يصنع من قصصنا أفلاماً تندرج تحت تيمة يختار لها بليك سنايدر عنوان Rites of Passage. في أفلام هذه التيمة نرى معاناة البشر في الحياة، حيث لا توجد طريقة لحل الأزمات بكبسة زر. لن يتغير شيء لو قمنا بلوم الآخرين على خسارتنا، ولن نتجاوز المشكلة إلا حين نتعلم منها فنغير من أنفسنا. ليس هناك ألم بالطبع أشد من فقد حبيب أو شخص مقرب، لكن هذا الألم يشتد حين تكون سبباً في رحيل من تحب، حينها يصاحبك هذا الوجع إلى الأبد. لدينا مثلاً فيلم مانشستر باي ذا سي، حين يتسبب الأب في مقتل أولاده عن طريق الخطأ لتتحول حياته إلى جحيم وتتغير شخصيته إلى الأبد. في Collateral Beauty يفقد البطل ابنته فيفقد رغبته وقدرته في الاستمرار في عمله وينعزل تماماً عن الناس، لتستمر محاولاته طيلة الفيلم للتعافي من ألمه النفسي. أحياناً يحاول البطل تخطي الأزمة بطرق خاطئة، وأحياناً يفشل في التعافي لأن الألم أكبر من قدرته على الاحتمال. Why can't you stay? Come on, Patty. I can't beat it. وقد يأتينا ألم الفقد في صورة الانفصال عن شريك الحياة، فيتحول الحبيبان إلى عدوين متخاصمين، وتشتد الأزمة حين يكون الأولاد طرفاً في معادلة الانفصال، كما نرى في أفلام كثيرة مثل كريمر vs. كريمر. What about Billy? I'm not taking him with me. I'm no good for him. I'm terrible with him. I have no patience. He's better off without me. Joanne, please. And I don't love you anymore. Where are you going? I don't know.
فجأة يجد الزوج نفسه مسؤولاً بالكامل عن ابنه الصغير، رغم أنه لا يجيد الطهي ولا تدبير أمور المنزل، حتى أنه لا يتذكر في أي سنة دراسية ابنه. وفي ظل ظروف كهذه تتحول أبسط المواقف إلى جزء من صراع مرير أقصى ما فيه أنك لا تستطيع كأب الفوز فيه. Did you hear me? Hey, stop, hold it right there. You put that ice cream in your mouth and you are in very, very, very big trouble. Don't you dare go anywhere beyond that. Put it down right now. I am not going to say it again. I am not going to say it again. لكن شهور المعاناة عمقت العلاقة بين الأب وابنه، فلم يعد الأب كما كان قبل أن تتركه زوجته. أصبح يشعر بالامتنان لمن مر به، لأنه تعلم من تجربته الصعبة أنه كان مخطئاً حين فضل عمله على أسرته. We get up in the morning and then we eat breakfast and he talks to me and then we go to school and at night we have dinner together and we talk then and I read to him and we built a life together and we love each other. If you destroy that, it may be irreparable. سنجد عناصر هذه التيمة تقريباً في كل فيلم يحكي قصة عن الإدمان، حين يدرك المدمن فداحة ما يسببه من أذى لنفسه ولمن يحبهم، وبعد محاولات عديدة للتهرب من مواجهة المشكلة ولوم الآخرين يبدأ رحلة مواجهة نفسه. في فيلم 28 Days بطولة النجمة ساندرا بولوك تتسبب البطلة في حادث مروري جراء قيادتها المتهورة تحت تأثير الكحول، فيحكم عليها بقضاء 28 يوماً في مصحة لعلاج الإدمان، فتدخل مضطرة إلى عالم جديد تماماً. وبالرغم من كل محاولاتها للتهرب من العلاج، تواجه البطلة نفسها بعدها أن تكتشف أنها لا تملك حلاً لإنقاذ حياتها سوى بالتغيير. I'm sorry, but it's just that, if I'm gonna do this, if I'm gonna really... Stay clean and sober, as they say in the program. Yeah, but it's not that simple. Everything has to be different. It's everything. Absolutely. And that includes us. I'm trying to سنجد عناصر هذه التيمة في أفلام أخرى تحكي عن تجاوز الآلام النفسية لفترة المراهقة، سواء بشكل كوميدي مثل فيلم أمريكان باي أو بشكل جاد مثل فيلم The Graduate. وسنراها أيضاً في أفلام أزمات منتصف العمر بأنواعها المختلفة كفيلم Lost in Translation وSideways، حيث يعاني الأبطال من أزمات مؤلمة يحاولون تخطيها بأساليب خاطئة، ليأتي الحل عندما يواجه البطل حقيقة المشكلة. لا تستغربوا حين يتعامل مؤلف كتاب Save the Cat بليك سنايدر مع فيلم E.T. بوصفه معبراً عن تيمة قصة حب، فهو يقصد الحب بالمطلق، ولذلك يعتبر أن الفيلم يحمل رسالة حياتي تغيرت بعد أن عرفتك، وهي رسالة سنجدها أيضاً في فيلم وول-E، حيث تتغير حياة روبوت أرضي وروبوت فضائي بعد معرفتهما ببعضهما البعض. سنجدها في أفلام تقدم قصص حب ملحمية مثل تايتانيك وذا نوتبوك، في أفلام رومانتيك كوميدي مثل When Harry Met Sally. في كل هذه الأفلام وغيرها تختلف التفاصيل لكن تتشابه العناصر الآتية: بطل غير مكتمل ينقصه شيء ما، حبيب يقوم بإكمال ما ينقص البطل، وتعقيدات مستمرة طوال الفيلم تؤثر على نجاح العلاقة. الملفت للنظر أن الكاتب يضع تحت نفس التيمة فيلم Lethal Weapon، رغم أنه يحكي عن مغامرات بوليسية للقضاء على عصابة تتاجر في المخدرات، لأنه يعتبر أن قصة القضاء على المجرمين فرعية. أما القصة الرئيسية فهي صداقة الضابط ميل جيبسون والضابط داني غلوفر، حيث يساهم كل منهما في إصلاح المشاكل النفسية للآخر، ولذلك يفرض الفيلم مساحة لاستعراض تطورات تلك الصداقة أكبر بكثير من قصة العصابة، وهو ما يمكن أن تطبقه على أفلام كثيرة تختلف فيها أشكال الحب وتفاصيله، لكن يجمع بينها أنها تشترك في رسالة تغيرت حياتي بعد أن عرفتك، وهي أفلام نحبها أكثر حين لا يكون التغيير سلبياً ولا تكون تلك المعرفة منيلة ب60 نيلة. أنا بدي فيلم رومانسي مبهج فريحي مش كئيب. أيوة كده، خليكي محددة في طلباتك عشان بحر الغرام واسع وأنا تحت أمرك. اتفضلي، ده فيلم مبهج ورومانسي،
الاتنين مع بعض. تمام، بس لعلمك هي آخر فرصة إلك. بتمنى ما يطلع كئيب. مع السلامة. كنت بفكر أطبق نظرية أخونا بليك سنايدر وأديها فيلم ذا بلاك ستاليون عشان تعرف إن مفهوم أفلام الحب واسع جدا، وإننا ممكن نشوف قصة حب بين ولد صغير وحصان عربي أصيل بعدما أنقذ الحصان حياة الولد. بس ليه أجيب لنفسي وجع الدماغ؟ دعوني أحدثكم عن التيمة التاسعة، أو قد نسميها تيمة أفلام المحققين، حيث لدينا حدث غامض، جريمة قتل، سرقة، حدث غامض، وهناك محقق أو صحفي أو حتى مواطن عادي يسعى طوال الفيلم لكشف ملابسات الجريمة، ولا يجيب فقط عن سؤال من الفاعل، ولكن أيضاً لماذا ارتكب هذا الجرم. ايه صلتك بالمجد عليه؟ يا حبيبتي خطيبتي امتى اتصلت بيك؟ قد يكون المحقق ضابط شرطة وقد يكون صحفياً. يا مراد الله ايه؟ وقد يكون مواطناً عادياً يسعى لاكتشاف جريمة كبرى. انا عدو قوة كبيرة مجهولة، ممكن يكون القدر او دولة بحالها جيشها كما حصر السويس. في كل هذه الأفلام يبدأ اللغز بسيطاً، ولكن يكتشف كل من يحاول حله أنه أكبر بكثير مما كان يظن في البداية. مصطفى، عايز تقرير مفصل عن الحالة الأمنية في جميع أقسام القاهرة، وخصوصاً الخناقات، وبالذات الخناقات اللي بين الأزواج والزوجات. انا سألت في كل المستشفيات مفيش ولا حاجة. في فيلم النوم في العسل يكتشف رئيس مباحث العاصمة أن حوادث القتل المتتالية قد يكون وراءها وباء يسبب العجز الجنسي للرجال، فيصطدم برؤسائه الراغبين في التكتم على ما يجري ليزداد الوباء ويتعقد اللغز. لو كانت الحالة مرضية نشوف لها علاج نعترف بيها، لو كانت حالة نفسية نشوف إيه السبب. غالباً ما يتورط المحقق في القضية ويصبح جزءاً منها، وأحياناً تتعرض حياته لخطر داهم. أحياناً يقرر المحقق التخلي عن مبادئ مهنته، مثلما قرر رئيس مباحث العاصمة أن يتخلى عن وظيفته ويقود بنفسه مظاهرة احتجاجية. مجدي، أنت موقعك مش هنا. أنا في المكان الصح، أنا مع الناس اللي بقالها سنين ما لقيتش في فيلم المذنبون لا يكون المطلوب حل لغز، بل جعله وسيلة لكشف حالة فساد عامة تسود المجتمع. أيوه. وطبعا كنت موجود ليلة الحادث في الحفلة. والله ما أعرف إن كان في حفلة ولا حاجة. لتصبح جريمة القتل التي كتب قصتها نجيب محفوظ جزءاً من مشهد أكبر تسوده جرائم مختلفة. مهندس يغش في البناء فتنهار العمارات على رؤوس السكان، ناظر يسرب الامتحانات، أنت السبب في تسرب الامتحانات السنة دي يا حضرة الناظر. وطبيب يجري عمليات إجهاض. أي خدمة؟ أيوه، نبحث. وهنا ينتقل دور المحقق من داخل الشاشة إلى خارجها ليمتلكه المشاهد. أسئلتكم كانت مفاجأة وما تصورتش إنكم هتوجهوا لي اتهام زي ده. طبعاً في السينما العالمية هناك أفلام كثيرة رائعة قدمت نفس التيمة، مثل تشاينا تاون، سيتيزن كين، بليد رانر، All the President's Men، شاتر آيلاند، فارغو، وبالطبع لا ننسى أفلام شيرلوك هولمز. وفي إيه؟ مش قلنا كل واحد يلتزم بفقرته يا عبود؟ ريتا بلاش هزار، بلاش لعب بالنار، لقيت شبه الخضار. طيب قول مش هعمل كده تاني يا ريتا. مش قايل. مش مثل ما بدك. ريتا تندرج تحت هذه التيمة أفلام بقصص مختلفة. فيلم يتحدث عن ظاهرة طبيعية مدمرة مثل فولكانو،
وآخر يكتشف فيه البطل البريء أن أجهزة مخابرات دولية تسعى لقتله بسبب تشابه في الأسماء، مثل فيلم نورث باي نورث ويست، وفيلم مثل داي هارد حيث يجد ضابط الشرطة نفسه في مهمة مستحيلة. هذه التيمة تتحدث عن شخص عادي يتورط رغما عنه في مأزق أكبر من قدرته على حله ويهدد حياته فعلا، وعليه طوال الفيلم أن يسعى للخروج منه. Primrose Everdeen. Prim! I volunteer! I volunteer! I volunteer as tribute! الجزء الأول من The Hunger Games يحكي عن ورطة بطلة الفيلم التي وجدت نفسها مضطرة لخوض منافسات ألعاب الجوع عوضاً عن أختها الصغيرة. هذه الفكرة يمكن أن نجدها في فيلم مختلف تماماً مثل شندلرز ليست، حيث نرى رجل الأعمال الألماني شندلر متورطاً بدافع ضميره الإنساني في محاولة إنقاذ اليهود من المحارق النازية في بولندا أثناء الحرب العالمية الثانية. Let's go, please. Come on. هذه الفكرة نجدها أيضاً في فيلم Sleeping with the Enemy، حين تكتشف البطلة أنها خدعت في حبيبها وتحاول التخلص من جحيم الحياة معه. How long did you stay with him? Too long. في كل هذه الأفلام وغيرها لدينا شخص ليس لديه قدرات خارقة وليس أحمقاً، وشخص عادي يتورط في مأزق غير عادي، وهو ما يدفع المشاهد للتساؤل: ماذا لو كنت أنا مكانه؟ Thank you for the help. انا رايح لها اقول لك. لا هدي، ما في شيء محرز. حالياً عندي مهمة غير عادية: إرضاء مشاهد خاطئ. شبلك. مرحبا، المقدمة ريتا. أنا مش مصدق إني أشوفك، أحس إنه حلم. شكراً، كلك ذوق. بعتقد أنا شايفتك من قبل عند عبود؟ أنا لا أعرف عبود ولا أعرف حمود. والله؟ أي. طيب شو رأيك بحلقتنا الأخيرة؟ إبداع، ومنتظر الجزء الثاني. أنا سمعت حدا عم بيقول إنه فكرتها متخلفة وبتحد من الإبداع. تحد من الإبداع ومتخلفة؟ من اللي قال هالكلام؟ هو اللي تكلم، هو المتخلف. أساساً اللي بينتقد المفروض ينتقد باحترام وبلطف وذوق. لا عادي، ممكن الواحد ينتقد بالطريقة اللي بيشوفها مناسبة، بس أنا حبيت أوضح إنه الكتاب اللي عرضناه بالحلقة ما بحد من الإبداع، بالعكس هو بحرض الكتاب إنه يبتكروا قصص جديدة من التيمات العشرة. الناس حابة بس تنظر وتنتقد وخلاص. أنا آسف عطلتكم، بس طبعاً الحين جاء وقت السيلفي. تسمي شوي؟ لا، هذا الفلتر ما عجبني، بحطك فلتر الأرنب. أرنب؟